تواصلت مظاهر الاحتفاء والسرور في مختلف محافظات المملكة بمناسبة احتفالات البحرين بأعيادها الوطنية، حيث امتلأت الشوارع الرئيسية في جميع محافظات المملكة بالمواطنين والمقيمين الذين توافدوا إلى الساحات والشوارع الرئيسية بعفوية للتعبير عن الاعتزاز والفخر والبهجة بهذه المناسبة الوطنية العزيزة. والصب الذي يكتب العشق فيمحو ويعيد، لست أدري كيف أثني وأشيد وأصوغ الحب شعرا وقصيد، فأنا العاشق والصب الذي يكتب العشق فيمحو ويعيد. تليد قلعة الفخر التي قد شيدت لتكون الشمس أدنى ما نريد، تلك بحرين التي نسم بها عالي سماء العز والمجد، تليد قلعة الفخر التي قد شيدت لتكون الشمس أدنى ما نريد. أنا سبتنا وبحقهم علينا، وإحنا يا أبو التاريخ من أول أبونا وأجدادنا اللي بنوا هالبلد ولهم حق علينا، إذا ما فرحنا إحنا خونة. بحريني الأصيل ما تكبر، إحنا بحرينيين مغربة البحرين اللي على رأس أجدونا وأهلنا، دشوا البحر قصوا الفروش وشالوا الرمل وزرعوا، ما قامت البحرين على رؤوسهم. ان شاء الله حمد ملكنا ويخلي ان شاء الله ولي عهده وري، والله ان شاء الله يرحم الشيخ خليفه ان شاء الله ويبارك لنا في سلمان وفي اخوانه.